Bonjour, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous avons étudié la leçon de présentation d'une affiche. تقديم ملصق. L'objectif de cette leçon, الهدف ديال هذا الدرس présenter oralement une affiche. الهدف ديال هذا الدرس هو أنك تقدم ملصق شفهيا. هذا هو السيبور. مسكين واحد الطفل كيعاني المجاعة، باينة في الجسم ديالو أنه الجسم ديالو ولا كيبان الاعضاء ديال الجسم ديالو كاملين. هنايا كاتب جاي لو دروا دو فيفر، عندي الحق ديال الحياة او العيش. وهنا كاتبين لي زونفون اون دي دروا، هنا كاتبين الاطفال عندهم حقوق. وهنايا كاينه واحد المنظمه هي لونيسيف، منظمه عالميه المهم كتعالج القضايا ديال الاطفال والحقوق ديال الاطفال. غادي ندوزو جوبسيرفي اي جو كومبرون، ولاحظ وافهم. l'exercice j'observe la fiche ci-contre et je réponds oralement aux questions suivantes. قالك غادي نلاحظ الملصق المقابل وغادي نجاوب شفهيا على الأسئلة التالية. قالك quelle est l'organisation qui a émis cette affiche. مهم غادي نجاوب انا شفويا، مهم وانتوما اللي بغا يكتب هادشي كتبوا. l'orientation quelle est l'orientation qui a émis cette affiche. شنو هي المنظمه اللي صدرت هذا الملصق، اللي صوبت هذا الملصق؟ هي منظمه l'orientation l'organisation qui a émis cette affiche est l'UNICEF. هي منظمه l'UNICEF. Quels sont les éléments qui constituent cette affiche. شنو هما المكونات او العناصر اللي كتكون منهم هذا الملصق؟ كيتكون من ان image et un petit texte. هادو كيتسموا لو تيتر هو un petit texte. قالك comment il s'amise en forme typographie mise en page couleur. حنا لقينا غير الكولور. انا لقيت لكم غير الكولور. هنا كيف ما كتشوفوا الكولور باهت، كيعبروا على ان الطفل فاش عايش اين جو، ماشي عايش في واحد الجو اللي فيه الالوان بزاف، كيشوف بعيد، كيحلم. الكولور سي كولور فاني، الكولور باهت. غادي ندوزو دابا. كيل تيم او بروبليم اي ايفوكي. شنو هو الموضوع اولا شنو هو المشكل اللي تذكر؟ لي دروا دي زونفون، هذا هو المشكل المطروح. الاطفال عندهم حقوق، ولكن شوفوا هذا المشكل المطروح هو لا فامين باردون، المجاعه. هاد الطفل ما عندوش الحق انه يعيش، هو عنده الحق انه يعيش، ودابا هو كيعيش المجاعه، ما عنده ما ياكل، كيعيش المجاعه. بزاف باقي حتى الان ناس بزاف كيف ما كتشوفوهم بالخصوص في شرق افريقيا كيعانيوا المجاعه بواحد الوتيره كبيره بزاف، ما تصورهاش، لدرجه ان كيف ما كتشوفوا الاعضاء ديالو ولاو كلهم باينين، اي عضو العظومه ديالو كاملين. شوفوا كي دايره يدو شحال دقيقه بزاف، وجهه كي ولا بان وجهه كامل بحال تقول ميت. هذا هو المشكل، هو المجاعة، لا فامين. Quel rapport y a-t-il entre le texte et l'image. شنو هي العلاقة ما بين النص والصورة؟ العلاقة ما بين النص والصورة هي sur l'image l'enfant mort de faim. في الصورة الطفل كيموت بالجوع. et le titre parle des droits des enfants à vivre. والعنوان كيتحدث على حق الاطفال، الحق بشكل عام، الانسان كامل حقه في العيش. هذا هو هذه هي العلاقه ما بيناتهم، ان الطفل حتى هذاك حقه وهذا حق، هو حق الحياه، هو انه يلحق انه ياكل، يكون عنده مسكن، ملبس. مهم غادي ندوز دابا. quel est le message transmis. شنو هي الرسالة المرسلة؟ هي les enfants ont des droits، أولا
لو droit de vivre، حق العيش لجميع الناس، و les enfants ont des droits، والأطفال عندهم الحقوق ديالهم حتى هما. quel est l'effet recherché، شنو هو التأثير المطلوب، شنو هو زعما ان شنو فاش كيأثر علينا هاد الشيء، كيأثر علينا اننا هاد المشكل ديال المجاعة انه ينقص الخطر ديالو، نقص خطر المشكل، لا ريسك دو بروبليم ريدوي، انه رسلوا لنا هذا الملصق اننا باش نحاولوا اننا نساعدوا هذوك الناس باش ينقص الخطر على هذا المشكل. بون سي لا ريسك دو بروبليم ريدوي. بون دابا غادي ندوزو للجو غاتشيان. قالك pour présenter oralement une affiche je dois être en mesure de l'interpréter, d'en dégager le thème et le message véhiculé. Je dois également prendre en considération le texte qui l'accompagne. قالك باش نقدم واحد الملصق شفهيا خصني نكون قادر على انني نفسر ونحدد الموضوع والرسالة اللي تنقلات، وخصني ضروري ناخد نص المصاحب بعين الاعتبار. النص المصاحب كيعنيو به هو هاد لو تيتر جي لو دروا دو فيفر، خصني ناخدو بعين الاعتبار، هو اللي محيت كيعبر لي على شنو كاين في الصورة. بون دابا غادي ندوزو جو مونطرين. قالك je présente oralement l'affiche ci-dessus à mes camarades en parlant entre autres de son émetteur, de sa composition, de sa mise en page, de son thème, de sa visée. قالك غادي تتقدم هذا الملصق اللي هنايا شفهيا على الرفاق ديالك او الاصدقاء ديالك والزملاء ديال القسم، وغادي تحدث ليهم على هذا الشيء شفهيا، ما غادي تلتجأ لا الورقه او لا حتى شي حاجه، غادي تعاود ليهم اون فرونسي على شنو كتشوف هنايا وشنو شفتي في شي ملصق، ومن بين الامور الاخرى بحال هكا على جهاز الارسال مثلا وغادي توريهم تقول لهم التكوين ديال مناش كتكون هاد الملصق، مناش كيتكون والتصميم ديالو وشنو هو الموضوع ديالو وشنو هو الهدف ديالو، هادشي كامل غادي تقولهم ليهم. وحاولوا انكم علاش لا بيناتكم هكا تكونوا غير في استراحه، عاود ليهم على هذا باش منها تلقى اللونغ ديالك. بون هنايا كيف ما كتشوفوا عندنا جو غانفيستي، قالك جو شيرش une affiche je l'étudiais soigneusement hors de la classe afin de la présenter oralement devant mes camarades. قالك غادي تبحث على شي ملصق وغادي تقراه بواحد تقراه مزيان خارج الحجره ديال الدراسه، زعما في الدار ديالك اولا في شي بلاصه، من اجل باش تقدمو شفهيا امام الزملاء ديالك. مثلا شفتي شي ملصق على الانترنت كوم هذا، غادي تحاول انك تشوف الموضوع ديالو علاش كيتحدث، تشوف كي دار مصمم، واش فيه شحال من الكولور واش واضحين ماشي باهتين بحال هذا. المهم غادي تحاول تشوف بحال هكا كي دار تصمم، واش فيه لو تيتر ما فيهش، واش فيه، المهم بحال هكا. بون غادي ندوزو دابا لجو فالو. قالك en présentant oralement une affiche étais-je capable de. قالك غادي من خلال التقديم ديالي للملصق شفهيا باش قدمته للاصدقاء ديالي شفهيا، الملصق اللي قلت لكم لا شفتوه في لي ريزو سوسيو اولا في شي تليفون شفتوه في شي ملصق، غادي تكلم عليه على الاصدقاء ديالك. بون قالك واش باش وريتي باش قدمتي هاد الملصق شفهيا للاصدقاء ديالك، واش تمكنتي من دير كي لا بيبليي، واش تمكنتي من انك تقول ليهم شكون اللي نشر هاد الملصق. هاد المهم هادي ليكم نتوما غادي نقراها لكم ونشرحها لكم. واش تمكنتي من انك ديكريغ سا ميز اون باج، واش تمكنتي من انك توصف ليهم التصميم ديالو، واش تمكنتي من انك ديجاجي سون تيم برينسيبال، واش تمكنتي من انك تحدد الموضوع ديالو الرئيسي، واش تمكنتي من انك روندر كومت دي ميساج كيل فييكول، واش تمكنتي من انك
تصوب لهم الحساب ديال الرساله اللي تنقلها. شنو هي الرساله اللي زعما شنو هي الرساله اللي هذا الموضوع هذا الملصق بغى يوصلها ليكم. واش تمكنتي من انك mettre en évidence le rapport texte image. واش تمكنتي من انك تسلط زعما انك تسلط الضوء على النسبه ديال النص او الصوره. زعما تحدثتي لهم على الصوره، واش الصوره باهته، لي كولور ديالها، النص كي داير، هو العنوان واش النص كبير ولا صغير. بون كوم سا بون سي لا فين دو سيت لوسون. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من الدرس مزيان، وما تنساوش تحاولوا انكم تعرضوا هذا الشيء على الاصدقاء ديالكم شفويا. الا شفتوا غير شي ملصق عاودوا الاصدقاء ديالكم عليه. بون ما فيها باس. بون سي لا فين دو سيت لوسون. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من الدرس مزيان. ما تنساوش ديروا لايك للفيديو، تشتركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد. علي او revoir et à la prochaine فيديو ان شاء الله.